خويا معز، ومرحبا بكل حضرات النظارة ونظرات. نبداو اخبارنا بالاخبار الرياضية ومع رياضة قتالية جديدة اكيد سمعتوا بها، اخترعها مواطن تونسي عجيب، ربما باش ما نقولوش غريب. الرياضة هذه الا وهي رياضة زمقتال، وبالمناسبة هذه معنا مخترع هذه الرياضة اللي باش يفسر لنا كيفاش طلع بالطلعه هذه. هاي بحيث كوع خلافي بوع موازي، هاي مش كوع خلافي موازي موازي بوع خلافي خلافي موازي. هاي الخدمة الصحيحة، هذه هي اللي باش نطيح بها الجماعة الكل. شوف اسمعني يا توفيق، الرياضة هذه بحيث ملي أنا صغير تعلمت الرياضة ذي. هات نقول لك كيفاش. ما تعاركت أنا وحنا بعل، بحيث كان يبزنس لي على عليسة، ما تعرف كنت نخرج معاه، يا أخي عطيته بكعبة خلافي طاح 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 موازي. ومن بعد تعاركت أنا والمتنبي، عملت الباك على كراسة الماء تسلفها من عندي وما رجعهاش، يا أخي عطيته بموازي طاح خلافي. من وقتها جاتني الفكرة نتاع الخلافي الموازي هذيا ورياضة الزمقتال، ومن بعد شريت اليوسفيين زاد زمقت لهم عينيهم الكل خلافي موازي. وتوا الحمد لله بحيث حل salle de sport. وهاو باش نوريكم يعني واحد من الاولاد نتاعي اللي علمتهم وكبستهم كيفاش يضربوا بالخلافي موازي. هاي نظيف، هاي وريهم ضربات زمقتال باهين، هاي امشي زمقتلهم بالضحك. كيفاش قتل ملامتر به نكبس روحي خلافي موازي موازي خلافي جبالي خلافي موازي خلافي باهي c'est bon، هاي هكا c'est bon باهي. لا لا عاد نحبك مكبوش، عاد امشي امشي ترى امشي في الموازي موازي ترى وكعبه خلافي، اكبس عاد ما تعطيش بالظهر، ما تعطيش بالظهر، نحبك مستوي عاد تبدا عاد. باهي OK، خلافي خلافي موازي موازي خلافي، هاني قاعد نتريني لك يا سامي، هاتوا تشوف هاتوا تشوف. خلافي خلافي، ما فما خلافي بيناتنا، ما فماش موازي، donc باش نقعدوا ديما خلافي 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 موازي. هاتوا تشوف بخ لما نعمل لك. شو خلافي موازي، مال لعب ولا تفدليك، هذاك هذاك اللي مزال يا ودي يكذب عليك اللي يقول لك. اسمعني جاي نقول لك انا يا توفيق، راهو الزمقتال فهمك العام توا زمق جيش، زمق جيش وضرب صحيح، لا فيه لا ضرب لا شيء يا ودي. راس مالها كلمة سب وهرب، اطلب قاعة العمليات يجي جيش ويفضها هو يا ودي، حتى ضرب ما يدورش بيك. شو اللعبة هذا تو؟ قالوا خلافي موازي وهاو نمر الجيش، معناها راس مالها سب وقطع، فما جيش في الصدافه وانتم التالي. شكرا لك سيدي احمد، زي ما قتلتنا ربما بالضحك، وكذلك هذا ما يعكسش اللي معانا مواطن اخر يحب يتدخل، لربما عنده حركة جديدة وعنده تدخل فيما يخص او في اطار زمقتال. يا ودي اسمعني شيء نقول لك، لا تقول لي لا زمق تال لا زمق طبال، الزمق عمال اللي عملته انا وحده. هاو كيفاش تضرب به هذايا، ضربه مطرقه، ضربه منجل، منجل موازي، مطرقه خلافي، خلافي موازي بالمطرقه والمنجل من غادي، امورك منظمة. وفي صوره ما مازال تنفش ولا هبط عليك الباب، هاو تعمل له؟ تولي تمد الكرادي وتحجر، كرد منا كرد منا، اضرب منا واضرب منا، عندك المطرقة عندك عودي امورك منظمة، ما تخليلوش نفس. هذا هو زمق عمال، قال له زمق. انا نقول لك كحمل همامي، وانا كحمل همامي ضد انواع العنف الكل.